السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكترو سبتة. إخوان، اليوم لدينا التلفاز TCL 43 بوصة. التلفاز إخوان فاصل لا يشتغل. صاحب التلفاز قال لي شغال ثم انطفأ فجأة، فانطفأ التلفاز. إخوان، إن شاء الله سنفتح هذا التلفاز ونحاول إصلاحه. بما أن التلفاز غير شغال نوصله بالكهرباء. معروف التلفاز فاصل. نفتح التلفاز إن شاء الله ونحاول إصلاحه. إخوانا، والتلفاز بعد ما فتحناه، هذا النوع من TCL ماذر بورد مدموجة مع الباور سبلاي. هذه قطعة خاصة بالواي فاي أو المساطر. إخوان، بعد ما فتحت التلفاز لاحظت شيء سأريه لكم. هنا في المكتف الكبير، لاحظوا ماذا تفعل الصراصير. وانظروا إلى مكان هذا أرجل المكتف الأوسط. هذا المكتف الأوسط، لاحظوا ما بين السالب والموجب أصبحت مقاومة. لاحظوا خط أسود، وهذا الخط الأسود إخوان هو سبب انطفاء التلفاز. عندما التقى السالب مع الموجب وقع شورت، ووقع شورت فاحترق الفيوز. هذا الفيوز، ولكن السبب هذه الصراصير هي التي تعمل لنا هذه المشاكل في التلفاز. إخوان، دائما في وقت البرد أو وقت الشتاء الصراصير تبحث على المكان الدافئ تدخل إليه، ويقع هذا المشكل في الأجهزة الإلكترونية. الصراصير هنا. إخوان، إن شاء الله سأنزع هذا الصراصير أو صرصور أو هذه الحشرة من هنا، وأنظف المكان إن شاء الله، وأركب فيوز وأجرب إن شاء الله. ولكن قبل التركيب سأقيس هذا الدايود. لاحظوا إخوان، هذا سبب المشكلة. لاحظوا جيدا هذا المكان. هذه المكتفات سليمة، هذا المكتف إلا المكتف الأوسط هو في المشكل. سأنظف هذا المكان وأقيس الديود وأغير الفيوز إن شاء الله، ونجرب إن شاء الله يكون خير. إخوان، نثبت الكاميرا في مكانها. ننزع المذر بورد من مكانها إن شاء الله. ملتيمتر نحوله إلى الصافرة أو الجرس. أولا نقيس في هذه المكتفات، ربما يكون فيها، ولكن لم تكن فيها فولتية. عندما يقع الشورت في هذا المكتف يحترق الفيوز. لاحظوا في الملتيمتر لا يوجد فولت. نحول إلى الصافرة، نقيس الدايود الأربعة. إخوان، الدايود لا يوجد فيه مشكل، قياس عادي. قيس هذه المقاومة هنا. إخوان، المشكل هنا هو في الفيوز. ننزع المذر بورد من مكانه إن شاء الله. إخوان، نقيس الفيوز. أول فيوز، هذا الفيوز إخوان 3.15 3 أمبير.
إخوان هو محترق، الفيوز محترق. إخوان دائما تأتيني بعض الأجهزة وأجد في مكان الفيوز سلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم. إخوان كما قلت دائما إذا وجدت فيوز ركب في مكانه فيوز، لا تركب فيها السلك. المصنع وضع فيوز وركب فيوز. الفيوزات موجودين يا إخوان. أهو. إخوان هو الفيوز، نقيس الفيوز هكذا. هو 3.15. هكذا. هو الفيوز المحترق نفس القيمة يا إخوان، نفس القيمة. تركب الفيوز الآن. إخوان ننظف الآن مكان المكتف. انظروا إلى مكان المكتف كيف أصبح. ننظفه إن شاء الله الآن، وإن شاء الله نبدأ هنا بتنظيف هذا المكان. لاحظوا الآن ننظف. لاحظوا الآن إن شاء الله نركب المضربوط في مكانها ونجرب، إن شاء الله يكون خير. إخوان بعد ما ركبنا المذربورد في مكانها إن شاء الله نوصل التلفاز بالكهرباء. بسم الله. نقيس الآن في خرج الباور سبلاي. نحول الملتيمتر إلى دي سي. هذا هو الأرضي ونقيس هنا. لاحظوا إخوان أي 12 فولت موجودة، وهنا 55 فولت.
خاصة بالليد. نركب إن شاء الله ونجرب. بسم الله. نأخذ الغطاء. الغطاء فيه الأزرار من الأسفل. لاحظوا الإخوان، هو الليد شغال. نضغط على زر تشغيل. لاحظوا هنا توميد. هو التلفاز شغال الحمد لله. نقلب التلفاز الآن. بسم الله. شغال. TCL. الآن إخوان سنجمع هذا التلفاز إن شاء الله بعدما صلحناه والحمد لله، أو أصلحناه. الآن نضع له الغطاء. نضغط على زر تشغيل في الأسفل. إخوان، شغال الحمد لله كما شاهدتم. مشكل الفيوز. ننتظر حتى يقلع ثم ننتهي إن شاء الله من الفيديو. إخوان، إلى هنا وصلنا إلى النهاية، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.